أنا سنية، أنا شيعية، أنا سورية، وبدنا نرجع من المنفى. أنا من 76 ما بنزل على الشام، كنت بنت صغيرة وبتذكر الغوطة وبردة، وبيقولوا لي إنه بردة نشف وماني مصدقتهم، وبيقولوا لي إنه الغوطة ما عاد فيها خبر، بس ما بصدق إنه ما عاد في رجال بسوريا ونساء باسلات. قوموا اعلنوا العصيان، اعلنوا العصيان على هالدكتاتورية. لا ما منحبك، مشان الله يا أهلي لا تحكوا هالكلام الزل، هالكلام اللي منحبك، هالكلام غسل الدماغ، وشيلوا التماثيل وشيلوا الصور والمخابرات، لا تخافوا منهم ولا توشوشوا ولا تتخبوا، خلص انتهى يومهم المخابرات هدول. ما سمعتوا صار في ريح جديد بالعالم، شموه من تونس، شموه من مصر، طلعوا بالشوارع احتجوا، قولوا له لبشار ب complete non-violence، بلا عنف، اعطوه الورد الجوري الشامي، قولوا له جزر القمر سمعنا انه حلوه حليق. انا بانتظاركم حبايب قلبي لمشعل الشراره. يا طيرة طيري ويا حمامة، وانزلي الدمر والهامة، وخديلي للسوريين حبايب قلبي هالعلامة، قوليلن انهوا الدكتاتورية، اعلنوا العصيان على دولة قمعستان، اعلنوا العصيان. هالدكتاتورية اللي صار لها 40 سنة، لك ما بكفي 40 سنة، 40 سنة يا جماعة، خلصونا، احتجوا. و50 سنة قانون الطوارئ، شو في طوارئ بتضل 50 سنة؟ هي حجة لتشليح المواطن السوري عن حقوقه، حرية التجمع، حرية التكلم. إياكن تفكروا إنه المحتجين بيشتغلوا لمصالح إسرائيل، وأوعكن حدا منكم يفكر إنه أنا بيشتغل لمصالح إسرائيل. أنا موقع اسمي مهجة قحف على US Academic and Cultural Boycott of Israel، وأنا سجلي معروف بهالموضوع. وخلينا محتجين بأخلاق عالية وبدون طائفية. أنا علوية، أنا مسيحية، أنا كردية، أنا درزية، أنا إسماعيلية، أنا سنية، أنا شيعية، أنا سورية، وبدنا نرجع من المنفى. أنا من 76 ما بنزل على الشام، كنت بنت صغيرة وبتذكر الغوطة وبردة، وبيقولوا لي إنه بردة نشف وماني مصدقتهم، وبيقولوا لي إنه الغوطة ما عاد فيها خضر، بس ما بصدق إنه ما عاد في رجال بسوريا ونساء باسلات. قوموا اعلنوا العصيان، اعلنوا العصيان على هالدكتاتورية. لا ما منحبك، مشان الله يا أهلي لا تحكوا هالكلام الزل، هالكلام اللي منحبك، هالكلام غسل الدماغ، وشيلوا التماثيل وشيلوا الصور والمخابرات، لا تخافوا منهم ولا توشوشوا ولا تتخبوا، خلص انتهى يومهم المخابرات هدول. ما سمعتوا صار في ريح جديد بالعالم، شموه من تونس، شموه من مصر، طلعوا بالشوارع احتجوا.